السلام عليكم. وصلنا مواصلين مع بعضنا في سلسلة نتعلم الأولوية. شوفوا الحالة هذه مع بعضنا. هنا السيارة هذه في الدور على اليسار، وهذه السيارة هذه ماشية طول، والسيارة هذه عندها فسح مجال ودايرة على اليسار، السيارة هذه عندها plaque stop وماشية طول. بالنسبة لهذوما الزوز خليهم pour le moment عندهم بلايك تاع ترك أولوية، زوما نستناو. نجيو ما بين السيارة هذه والمقابلتها، هذه دايرة اليسار، donc باش تولي هذه على يمينها. نذكروا بالقاعدة المشهورة اللي حفظناها من الوالد رحمه الله: اللي دار اليسار مقابله يتعدى قبله، وبالتالي هذه تستنى تتعدى هذه الأولى، voilà، يفرغ يمين السيارة مقابلتها، خاطر هي كي تدور على اليسار باش تولي مقابلتها على يمينها، تتعدى. نجيو مع بعضنا لهذوما، هذوما زوز عندهم زوز بلايك متاع ترك الأولوية. من المشهور عند الناس يقول لك بلاك فسح مجال أضعف من stop، هذا لا مش صحيح. زوز عندهم بلاك ترك أولوية، يعني يلزمه هذا يلزمه يترك الأولوية لليمين واليسار، يفسح المجال لليمين واليسار، وهذا إذا كان عنده stop يلزمه يستنى يمين ويسار. وبالتالي نرجعوا مع بعضهم نطبقوا قاعدة الأولوية باليمين. هذا دار يسار، donc المقابل يتعدى قبله برغم إنه عنده stop يتعدى هو قبل، voilà، وبعد تعدى السيارة هذه في الأخير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.